خواتي، كي راكم؟ اخباركم؟ كي راكم مع الصحة؟ هاي اختكم زينب، قولي لهم الضوء راني ندير عليه، شوف. كاش ما الضوء؟ كاش خواتي، راني نخدم هكا، راني نخدم. ماما وريهم. انايا كاين، لا غير هنا، قعدت هنا. ماما وريهم. صح. حبات يطيبوا. مازال ما يشوفوش الظلمه. راني ندير لهم في هذا المحشي. يبغوا هذا الخبيزات محشيين، شوفوا خواتي. غير بالفرماج وبصل. ب la sauce يجوا شابين. شوفوا، كنت نخدم غاية، كي نولي نصور نولي نتعقل كاع، نولي نتعقل. حبس حبس، ايش غندير؟ نقعد انا نتصور. قلت لكم نكون نصور كي نكون normal، كي جيت تصوير نولي نتعقل مع تالاه. تولي ترجفي. شوفوا خواتي، خواتي لا هي ب la sauce وشابة، غير لا يتبان لكم هكا. خواتي، راكم عارفين الضوء، إضاءة قليلة. بغاوها ولادي، ماما قال لي توحشنا زمان ما درتيهناش. اليوم بدلت لهم ال style، درت لهم هكا، شوف كي بدلت لهم، درت لهم كيما المحاجب، بصح هما ماشي محاجب خواتي. واه، كيما محاجب. هذا خبز محشي ويجي شبابه، تقولوش تجي خشينه. هذا ولا تمشيش؟ هاني خادمتها، هاني دايرة نص سميد ونص فرينه خواتي. لا جينا هكا، دير صوره انس، ها دير، درت هاي نص عجين ونص، هاي روح حبس تشوفوا، نروحوا شوفوا خواتي، غادي نديرها هنا. دف. غادي نجيب لكم الضوء، قعد انس، انا نجيب الضوء. صح. اقعد هنا. الظروف. الظروف، اقعد ثم، اقعد ثم. هاني قاعد. ها اخواتي، الضوء صاي، شتيهم هما يطيبوا، درتهم هنا في الطاجين. ها يا اخواتي، ايوا نقلبهم ويجوا شابين. يبغوا ولادي ذا ما يبغوا. بغوا البنان. ماما راني قالع غير ويتايش الا يبغوها ياكلوها يا ماما. شوف سووا هنا. قلبتها هذه، شوفوا كيف ما مريم، شوف. شابو تشهي. هذه ثانية هي قلبتها. ماما تشهي. بصح هذه مازال، هذا مازال. هذا وين؟ هيا اخوتي، خلوها طيب، نجي نهودها شوية، ايوا نزيد نروح ن préparer الاخرين، وهذو راهم يطيبوا. وخلاص. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، اللي تجي من عند ربي كاع زينة. شي تاع العبد تمشي مليحة، تاع العبد ما نجمتهاش اخوتي، تاع العبد والظلم ما نجمتهاش. صور، دير صوره، دير صوره. OK. ها يا اخوتي، راكم معايا. طيبت غير شوية خواتاتي، وانا استقلق، قال لي خص ناكل، وراي قرعه تاع jus، جيب jus. شوفوا، غادي نقسم لك هذه، نقسم لك ذي. شوفوا اخواتي كيف خرج داير من الداخل، شوف قدم. قدم زيد. دخلها ويخرج منها. مفرمجة، ها شوف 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 اخواتي، ما كان عجين ما والو، ها شوف، شتوها. واسير. ها ياك لا عجين لا والو، ها شوف، نقولوا معجنة ولا، ها شوف طايبة كاع. نقصي شوية الغاز وخليهم يطيبوا، ديريهم متوسط وخليهم يطيبوا. طيبوا بالخف. وقلبي قلبي من قلبي من يا اختي. ناكل. شوف وما شوفينا، شوفوا اخواتي، قلت لك في الطاجين قلبي من قلبي من، والوصفه راني عطيتها لكم. هذه فطائر محشيه، راني العجينة دايرتها غير سميد وفارينه وملح ومغرف صغيرة تاع خميره تاع الخبز ومغرف سكر صغيرة تاني، وتكون من الملح، وبسستها بالزيت ولميتها بالماء، هذا ما فيها هذا الفطر. شفتوا خواتاتي، كان هذاك وحشات تاع ولادي، خفيف ظريف فالظلمه خواتاتي، والغدوه من ذاك فاني صبحت نعجن. تبعوا الفيديو وما تنسونيش خواتاتي بال j'aime والاشتراك، ربي يحفظكم ويخليكم ليا. صحيح شيرات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ كي راكم مع الصحة؟ مرحبا بكم عاد اختكم وزيتكم زاهيه. يا خواتاتي، كاطو كملي، ولادي قالوا لي ماما مشبعناش، شوفوني ساكن، راني نعاود ندير لهم بالصابلي خواتاتي. فطوري راه يطيب، راني دايرة لهم الشيرات راكم تسمعوا الكوكوط، راني دايرة الروز اليوم، ها هو نقيته وجدته، ها هو باق نرميه. انا بغيت ندير لهم شوية الصابلي، راه باقي لي الصوالح وكلشي، كنت باغي ندير لكم كاطو بريستيج وكلشي، بصح ما عنديش الوقت. راكم عارفين اخواتاتي راني مع الرحلة مع التخمال. هيا نوض الصباح اليوم محزمه، قلت بالخف نصب فطوري. هيا سنايا قلت نصب فطوري ونديرهم شوية كاطو للعشيه. كلشي الصباح صاير خلاص، ما بقاش الصباح، ما بقاوش باش يبقاو مساكين. هيا قلت ديك هي ندير لهم حبيبات صابلي، هما يبغوا الصابلي. راه عندي صوالح باقي لي كلشي. انا شريت بال double خواتي، دايرة ندير كما عارفين الظروف اللي وقعت فيها، الله غالب شتات خواتي. هيا قلت نسلك لهم شوية صابلي ويبغوهم الصابلي، ولادي يبغوا الصابلي. بغيت ندير هذا ال carré، ندير هذا الطابع منو من يعجبني هذا الطابع. هاي العجينة درت غير قيس رطل، نص رطل داك 250 غرام. داك نكملها لهم ونعشيها لهم، وكلهم كل يوم ندير لهم حاجة كيما هكا. غير كملت العطلة وجات الدخلة ودخلوا يقروا شوية ماشي كما ما يكونوا مقابلين الماكلة خواتاتي، فهمتوا؟ هيا شيرات، ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك وال partage. هيا كاكوتي تطبخ من دايرين العدس. هيا خواتاتي خليت لكم الخير والخمير، وما تنسونيش بال j'aime وربي يحفظكم. اخواتاتي اللي قلتوا لي علاش قعدتي هنا وما كريتيش، يا خواتاتي يا وقربت لولادي لقرايتهم، يا ما نقدرش نبدلهم ça y est la fin de l'année، انت مؤسسة ما تقبلني نبدل لهم، فهمتوا خواتاتي؟ obligé نقعد هنا parce que هذا هو المكان اللي شوية قريب لوليداتي للقرايه، فهمتوا خواتاتي؟ هاي وراني عارفه، والله انا ماني عارفه بلي الحاجة اللي ضرتني حاجة اللي مليحة مش حاجة اللي مش مليحة، بصح mais الله غالب، والله غالب خواتاتي. اي حاجة فيها ايجابيات وفيها سلبيات. انا يهمني راحة ولادي، وفيما يخص الضوء وداك المشاكل تاع الماء كلشي ندير احتياط تاعي كاع شغل صاي خلاص. راني عارفه روحي شنو ندير وشنو ما نديرش، كيما les vannes اللي يدخلوا لي المشاكل ويديروا لي كاشي ماس ولا كاع حبستهم خواتاتي، كاع حبستهم صافي. نخليها غير اللي ما فيهمش المشاكل، فهمتوا خواتاتي؟ وربي يحفظكم وربي يخليكم ليا كامل اللي ساليتوا عليا وكامل اللي تفولتوا عليا، شكرا والف شكر، وربي يحفظكم وربي يخليكم ليا كاع خواتاتي واللي سقسيتوا عليا كامل، ربي يحفظكم. برك تبعوني راه كاين جديد فيديوهاتي، ربي يحفظكم ودعوا لي ربي بس بالخير، ودعوا لي بالنجاح لوليداتي. هذا ما كان خواتاتي، وكامل المؤمنين، كامل المؤمنين الله يوفقهم وينجحهم ويكمل لهم ما تمنوا في هذه العواشر يا رب العالمين. هيا خواتاتي قلت لكم حلت عينيا شوية نص، قلت نكمل شغالاتي مع la grippe، مازلت مريضه، هي les angines مبلعيني، نكمل شغالاتي نفرح وليداتي واللي فيها الخير ربي يجيبها. هذا ما نقول، اللي فيها الخير ربي يجيبها. هيا خواتاتي تقعدوا معايا. سلام البنات، هو الكاطو تاعي خدمته بعد اللي اكتشفت بلي ولادي كلاو لي confiture، كان باقي غير شوية درته، الباقي لصقتها بالطوفيه خواتي، لصقتها بالطوفيه. كلاو لي confiture خواتي. هيا شوفوا كي جات شابه، اقسم بالله لا جات خيمة تاع العيد، جات روعه روعه خواتاتي. هذا اختراع جديد، اختراع جديد. قال لك normal ال gâteau يلصق باي الاخر باي يجي بنين. شوفوا انا نبغيه كيما هكا، انا الصابلي لا ما كليتهش كيما هكا ما يعجبنيش. بغيت ندير زكزاك تاع الشوكولا وعجزت، بغيت نديرهم كوكاو من الفوق وعجزت خواتاتي، مانيش طايقة. ودو كل يوم ندير لكم هكا كاطو خفيف ظريف تقاو به بيد ما جات الدخنه ان شاء الله يا ربي. خواتاتي انتو شفتكم بال j'aime والاشتراك وال partage، ربي يحفظكم وربي يستركم، ومرحبا بكم عند اختكم وحبيبتكم زاهية. انا كسب لهم حبه، كسب حبه، دي حبه كسمها، عجبتك هذه هي كسمها، كسمها هنا هو اللي تحت هنا كسمها، يشوفوها في الطريه وشابه. الصابلي تاع زاهية كي داير يذوب، الصابلي تاعي يذوب خواتاتي. شوف هاو نقسم له في اليد، هود هود هذه يذوب خواتاتي. هاي ياكل ياكل ولدي بصحته. هيا الشيرات من بعد. انا خواتاتي فاني غير كملت الكاطو تاعي، فطرت وليداتي، غسلتهم معاناتي، وكان عندي مشوار برا خواتاتي. غدوه ان شاء الله نحط لكم في الفيديو شهادت وين روحت وعليها خرجت، وربي يحفظكم ويخليكم ليا. رانا عايشين غير ليهم، ان شاء الله يا ربي يوفقهم وينجحهم ويبعد عليهم البلا والمصايب. ويوفق كامل وليدات يا رب العالمين. ونقول له خواتاتي ربي يحفظكم وربي يخليكم ليا، وشكرا على تفاعلكم، شكرا والف شكر.